لو عايزة تعملي كنافة بالقشطة أحلى من المحلات وبمكونات بسيطة جدا يبقى الفيديو ده ليكي، حرفيا أحلى طعم وأحلى لون. ويلا نشوف عملناها ازاي بكل بساطة وسهولة. ونبدأ أول حاجة بالشربات بتاعنا. معايا كوبايتين من السكر عليهم كوبايتين من المية وبنفس الكوباية، وعلى نار عالية كده هشغل عليهم واديلهم تقليبة بسيطة جدا من النص. وبس كده هسيبه بقى على نار عالية لحد ما يبتدي يغلي كده معانا. وبعدين أول ما يغلي هنزل عليه بعصير نص ليمونة. وكمان زودوا بقى الخطوة دي بجد بتفرق قوي في الشربات، رشة ملح بسيطة جدا. ولو بتجزي من اي حلويات بتاكليها جربي رشة الملح في الشربات وهتحلي المشكلة دي خالص وهتدعيلي. وبعد كده هسيب الشربات على نار هادية لمدة 5 دقايق وبعدين بطفي عليه واسيبه يبرد. وكده الشربات جاهز معانا. ندخل بقى على الكنافة بتاعتنا. معايا نص كيلو كنافة. ببدأ اقطعه بالسكينة كده، ويا سلام لو انتي حطاه في الفريزر بتفرفطيه بايدك كده بيبقى سهل جدا. بس انا كنت جايباها طازة فقطعتها بالسكينة، وهبدأ اديلها معلقتين كبار من السكر البودرة. واقلب كده الكنافة كويس قوي مع السكر البودرة، والسكر البودرة هنا بيدينا لون حلو قوي بعد التسوية. وبعد كده معانا كوباية سمنة سايحة، هنزل كده بالكوباية واسيب ربع الكوباية كده من السمنة على جنب دلوقتي. وبعد كده بايدي بقى هبدأ اتداخل كده الكنافة مع السمنة كويس وافركهم مع بعض لحد ما الكنافة تتشرب كل السمنة ويبقى كلها لون واحد بالطريقة دي كده. وده شكل الكنافة بتاعتنا بعد ما غلفتها كويس بالسمنة. هجيب بقى الصينية مقاس 30 أو 28، وفاكرين ربع الكوباية السمنة اللي احنا شلناها على جنب، هاخد كده شوية منها في الصينية وأدهن الصينية كويس قوي بالسمنة. وبعد كده هاخد نص الكنافة اللي احنا عملناها مع بعض، هقسمها كده بالنص واخد أول نص كده أوزعه كويس قوي في أرضية الصينية بالشكل ده كده. تمام. أهم حاجة إن احنا أي حتة كنافة نلاقيها متكتلة كده نبدأ نفكها من بعض علشان تبقى كلها لون واحد بالشكل ده. وبإيدي بقى هبدأ أبطط كده الكنافة وافردها كويس، واطلع كده ايه سور على حروف الصينية عشان يبقى فيها جوانب كده علشان لما نحط القشطة ما تخرجش بره بالشكل ده. وهجيب صينية أصغر من الصينية بتاعتي وابدأ بقى أضغط عليها ضغطة محترمة كده علشان الكنافة بتاعتنا تبقى كلها سمك واحد، وعلى الحروف كمان بالشكل ده. وبصوا بسم الله ما شاء الله تحفة. وعلى طول نحضر القشطة بتاعتنا. معايا كزرولة حطيت فيها معلقتين كبار هرميين من النشا عليهم ربع كوباية مية باردة طبعا، وهقلبهم كده كويس قوي. وبعد كده هنزل عليهم بكوبايتين من اللبن السخن علشان انا كان عندي اللبن سخن، ما ينفعش كنت انزل على النشا باللبن وهو سخن كانت هتكلكع. فحطيت الاول فكيتها بشوية مية باردين وبعدين نزلت باللبن. وهبدأ بقى اقلب فيهم على نار عالية كده بالشكل ده. وبسم الله ما شاء الله هتبدأ تتقل معانا. هنزل عليها بقى بمعلقة كبيرة من القشطة أو وش اللبن ونقطتين كده من الفانيليا أو كيس من الفانيليا البودر. وهنا أنا ما بحطش سكر عشان لسه هزقيها بالشربات، فكده هيبقى القوام والطعم متوازن جدا. وكده شكلها بعد ما خلاص استوت. هبدأ بقى على طول أنزل بيها على الكنافة بتاعتنا، وبجد أحلى قشطة مفيهاش أي تكتلات وسهلة جدا وسريعة. وببدأ يا حلوين أوزع القشطة كده كويس على الكنافة علشان تبقى كلها سمك واحد. وبعدين هجيب النص التاني من الكنافة بتاعتنا، أبدأ أوزعه كده على القشطة بالراحة خالص على طول، مش هنستنى القشطة تجمد ولا حاجة. وأوزع كده الكنافة بالشكل ده على القشطة. ولحد هنا احنا مفيش أي مشكلة معانا والموضوع سهل وجميل ولذيذ. هبدأ بإيدي بقى أبطط كده على الوش بكل خفية علشان القشطة بتاعتنا ما تطلعش كده مننا. لا هنبطط كده ونساوي وش الكنافة بالشكل ده بكل خفية. تمام. وبعدين فاكرين برضو ربع كوباية السمنة اللي احنا كنا شايلينها بقيتها بقى هبدأ أرشرشها كده على وش الكنافة بتاعتنا. وندخلها بقى الفرن على نار متوسطة في الرف اللي في النص اللي هو أقرب حاجة لأرضية الفرن. تمام. هنسيبها بقى حوالي كده 40 دقيقة، عايزينها تستوي براحتها، ما نستعجلش على الكنافة بتاعتنا علشان تطلع مظبوطة معانا. وبعدين أول ما نلاقي حروفها احمرت كده وبدأت تاخد لون هنشغل لها الشواية 10 دقايق على نار برضو متوسطة الشواية. وبس كده بتخرج بالجمال والحلاوة دي. ببدأ أزقيها الشربات بتاعنا واغطيها واسيبها دقيقتين بالظبط تشرب الشربات علشان انا عايزاها تبقى طرية من جوه ومقرمشة من بره. وبالهنا والشفا بجد بتبقى خطيرة. أحلى صينية كنافة بالقشطة هتجربوها، صدقوني لذيذة جدا وطعمها خطير. عايزة أقولكم إن هي اتنسفت كده بجد. وبس كده يا حلوين بالهنا والشفا. وعايزاكم تقولولي في التعليقات تدوا صينية الكنافة بتاعتنا كام من 10. وعند التقديم كده اديها شوية شربات وبجد لذيذة جدا جدا. لو عجبتكم ما تنسوش تعملوا لايك ومتابعة وتقولولي رأيكم في التعليقات وتشاركوا الفيديو مع أكبر عدد علشان الكل يستفاد.
سلام.